حياك الله سيدنا العزيز. حبيبي، حياك الله يا الله يوفقك سيدنا. القصيدة لمولاتنا الشريفة بنت الحسن كانت وين؟ الله يوفقك. قلبك، فدوى قلبك. الله يخليك. ان شاء الله القصيدة للشاعر ثائر الربيع، الله يحفظه ان شاء الله. صح، الله يوفقك. شريفة عليه السلام كانت وين عنوانها؟ شريفة بنت الحسن نعرفها كانت وين؟ احسنت. هي القصيدة كانت وين شريفة بنت حسن نعرفها كانت وين، عليها عصور مرة تقسم من الصوت قبلها ومنار قبل همبانين، عليها عصور مرة تقسم من الصوت قبلها ومنارة هم قبل بالين بالين بالين، هو ظل قبر لي هسه ما مهدوم، هو ظل قبر لي هسه ما مهدوم، النجف وبكربلاء كم مرة مهدومين كانت وين، مو عطر الضريح البي حسن موجود، مو عطر الضريح البي حسن موجود، لا واعرف مواقف الها بطفوف حسين كانت وين، كانت بيت سكنة من نخت عباس، كانت بيت سكنة من نخت عباس، وصاح لها القمر بنت الحسن تبكين، إذا رديت سيفي يم أبوك هناك، هسه السيف الشمرة هو والجفين كانت وين، وبعد كانت وي رقية بهودج صغيرون، كانت وي رقية بهودج صغيرون، على قدهن حبلهن خانق الايدين، كانت وي رقية بهودج صغيرون، على قدهن حبلهن خانق الايدين، كانت باليسر عالناقة قاعدة تنام، مو زين وغفت هسه بقبر من طين، مو زين مو زين وغفت هسه بقبر من طين، كانت وين. الله يوفقك سيدنا، الله يوفقك.